ايه الثلاث حاجات اللي احنا هنعملهم؟ اول حاجه هتصوم بين الوجبات، كل من وجبتين لثلاثه، والوجبتين دول يكون فيهم دهون صحيه كويسه جدا جدا، وهقولها هنرجع لها. طيب الصيام بين الوجبات ده مهم ليه جدا للامساك، لان هو ده الوقت اللي جهازك الهضمي بيبدا يتعافى فيه ويستعيد عافيته فيه. ركز معايا في اول فيديو لما قلت ان دايما الدايره ما كانتش كامله، مفيش حد قال كل دول مع بعض يتعملوا ازاي، فانا هقول لك في كل حاجه. انا عاوزك ليه تصوم بين الوجبات، مش بس عايزك تصوم بين الوجبات، انا عايزك تثبت مواعيد ثابته. يعني ايه؟ يعني بتاكل في مواعيد ثابته عشان جهازك الهضمي يبدا يأدبت على الموضوع دوت، ويبدا يتأقلم عليه، وبقى عارف ان هو ده الوقت اللي هو هيشتغل فيه، وهو ده الوقت اللي هيتعافى فيه. ساعته البيولوجيه لو ظبطت بتفرق معاه جدا. فدي النقطه الاولى. النقطة التانية ان لازم تحط دهون صحية ودهون حيوانية كويسة في يومك مرتين لتلاتة، اللي هي زبدة واللي هي سمنة بلدي واللي هي زيت جوز هند. وزيت جوز هند من الحاجات الممتازة جدا في ان الامساك يروح. وكمان الدهون الحيوانية بقى ذات نفسها اللي هي بتاعت اللحمة وبتاعت السمك وهكذا، دي مهمة جدا. تالت حاجة، ركز معايا، المغنيسيوم والسيليوم هاسك والبروبيوتيك. المغنيسيوم افضل حاجه ان احنا بناخد من 300 ل 400 مللي جرام. طيب المغنيسيوم بناخده امتى؟ بناخده قبل النوم. طيب السيليوم هاسك انا عايزه دايما مع الوجبه الاولى، ده بيتجاب من الصيدليه بسهوله قوي اصلا. في ناس كمان بتاخده عشان الحرق وعشان يسد جوعهم، فهو ظريف عادي، هي الياف بتحسن حركه الامعاء. تالت حاجه البروبيوتيك، لو ناقصه عندك من اكتر الحاجات اللي هتعمل لك امساك، هات بروبيوتيك، فيها انواع كتير وفيها مليون الف بليون حاجه، فده بيتاخد مع الوجبات، ممكن يتاخد مع الوجبه الاساسيه مع وجبه الغداء ولا حاجه. المغنيسيوم من ضمن الحاجات اللي هي كده كده هتبقى ناقصه عند معظمنا. ولو فيها اي حد يا جماعه بياخد فيتامين د، المغنيسيوم بينقص عنده برضه. بينقص ليه؟ لان الفيتامين د عشان يمتص وجسمك يستفاد بيه بيسحب مغنيسيوم كتير قوي، فانت بتبقى عايز تعوضه بمغنيسيوم تاني. فدي النقطه الثالثه. صدقني لما اقول لك ان الربط ده كله مش هتلاقيه قبل كده، ان لازم نصوم ازاي بين الوجبات، وان المعادن والفيتامينات اللي احنا محتاجين ناخدها والالياف ممكن نحطها ازاي. اوعدك ان الامساك هيضيع، ولو انت هتبدا معايا الموضوع ده اكتب لي رقم واحد مثلا في الكومنتات وتعالى لي بعد شهر بالظبط، بس لازم تيجي بجد تقول لي هو اتحسن كام في المية. مستني بجد والله العظيم الناس اللي هتبدا في الموضوع ده.